أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر والكوثر فصل لربك وانهر
إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر